وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. जारी रखें माशाअल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله. اللهم صل عليه. قال فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم. جميلة جميلة.
ما شاء الله. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى ما شاء الله. قال